الحاجة الحلوة بتعيش والحاجة الحلوة يعني بتفرض نفسها. خدي بالك في أغاني بتبقى تافهة جدا ويعني وبتنجح عادي، بس بتنجح شهر شهرين ثلاثة وخلاص مع السلامة. زي مش عارف ايه البنت اللي بتقول ايه مش فاكر اسمها، مراجيح وبتاع. طبعا دي حاجات يعني اللي تزوق يعني، فهي بتنجح ليه؟ عشان ده بيشير وده بيشير وده بيشير على الفاضي. يعني انت بتشير وبتشتمها، طب انت ما بتشيرها برضه؟ طب انت يعني انت اصلا يعني مثلا بيعمل شير يقول لك ايه انا دي ازاي تقول كده؟ طب انت ليه اصلا، طب انت ليه يعني بتشيرها يعني؟ فلكن الحاجات الحلوه لازم يعني تعيش. فانا عملت حاجات من زمان قوي فضل لحد دلوقتي الحمد لله، وعايشه لحد دلوقتي، ولسه ان شاء الله هنعمل حاجات تانية. وطول ما احنا عايشين لازم نعمل فن. بس ايه الاغنيه اللي ليها ذكرى حلوه قوي عندك وهتفضل ليها مكانها كده محدش يقدر يجنبها؟ قدام عيونك لقيتني بقول يا ريتني افضل معاك. بحب دي قوي. اشمعنى؟ فيها حاله حب كده يعني جامده، حب من طرف واحد. انا بحب الكتابه دي يعني، انا عامل في الشريط ده عامل وماله، بس انا بحب قدام عيونك اكتر، فيها سنس اعلى من وماله، انا شايف كده.